هقولك على السر اللي بيخلي مطبخك دايما حلو ونضيف وتحب تقفي فيه، ما تهربيش من الوقفه فيه. تتمني كده يبقى شغلك كله في المطبخ لو انتي عرفتي السر دوت. وهقولهولك على طول دلوقتي ان منطقه الرخام بالحوض تكون دايما نضيفه، وتحافظي على حوضك ما يكونش جواه اي مواعين. لو حبيتي يعني اتغديتوا مواعينكوا ياما تتركن على جنب الحوض، مش في قلب الحوض. دايما تسيبي حوضك نضيف ورايق وما يكونش جواه فضلات من الاكل او فضلات من الزباله. دايما تلميها اول باول وتحطيها في كمامه الزباله، وتعتني بنظافه الحوض اول باول زي ما انت شايفه كده بالرخام اللي جنب الحوض. يعني اول باول كده يكون حوضك مفيهوش مواعين نهائي. وبكده انا قلتلك التكه اللي بتخلي مطبخك دايما نضيف، حتى لو جه عليه وطيه مش هيبقى برضو مقرف وتقرفي تخشي او زهقتي منه. ليه؟ حوضك نضيف باستمرار، مفيهوش زباله ولا بواقي اكل ولا اي حاجه ولا اي مواعين. لو حتى اضطريتي تركني مواعين تركنيها بره الحوض على جنب، بحيث من ما خلصتي غدا تغسليهم اول باول كده. مواعين الغدا، مواعين العشاء، مواعين الفطار، ما تكوميش مواعين، ويبقى مطبخك دايما نضيف ورخامك نضيف زي الفل كده على طول. كمان البوتاجاز كل يوم لازم تديله مسحه بعد مثلا ما تطبخي عليه، تديله مسحه ان شاء الله لو بليفه كده متعصى فري والفوط المطبخ، وتمسحيه وتلمعيه وتخليه زي الفل. ما يبقاش ابدا عليه بواقي اكل ولا فوران اكل، عشان مطبخك يبقى انتي ست نضيفه. كل اللي يخش عندك يقول ايه، ست نضيفه زي الفل. كمان فوط المطبخ لازم تراعي ان يكون على طول غسلاها، وتكوني غسلاها وانتي واقفه على الحوض بعد المواعين تغسليهم تخليهم زي الفل على ايدك، وتنشريهم فين؟ على حرف ايد الفرن. ما تكمكموهمش وتركنيهم يطلع ليهم ريحه ويبقى ريحتهم مش حلوه. بعد ما خلصتي ومسحتي ونضفتي وغسلتيهم تروحي منشراهم على ايد فرن البوتاجاز. مش هقولك تروحي نشرين في المنشر، لا، على ايد فرن البوتاجاز، بحيث كل ما تعوزي حته قماشه فوطه تاخديها تمسحي بيها وترجعي تاني تشطفيها وتعصريها. محتاجه غسيل تغسليها برضه. ما تركنيش فوط المطبخ مكان ما انت مسحه، ما تركنيش فوط المطبخ مكان ما لميتي مسكه الترابيزه والمكان الاكل. ما تركنيهاش بجلتها، اول باول تغسليها مكان ما غسلتي الترابيزه الاكل او السفره. تغسلي كمان حته القماشه برضه تنشريها، عودي نفسك ما تركنيهاش كده على الرخامه، ريحتها تبقى مش حلوه. اول باول تغسليها وتنشريها على ايد البوتاجاز. كمان حوضك لازم دايما يكون متسلك، ما تسيبوهوش مسدود. مادام ما بيصرفش كويس لازم تسلكيه بالطرمبه بتاعتك كل يوم زي ما انت شايفه كده تسلكيه. ما تسيبوهوش يبقى يملى ميه ويفضي والميه تعمل حرف فيه ويبقى شكله مش نضيف. فانت على طول تبقي كده عاملاه يعني ضغطاه بالطرمبه بتاعته بيصرف وبيبقى زي الفل، ما فيهوش اي مشاكل. لو طلع اي بواقي، بتبقى ساعات بواقي طالعه لفوق بعد ما تسلكي شيليها ورميها في الزباله في الباسكت يعني. من هنا بقى انت خلصتي سلكتي الحوض وغسلتي المواعين اللي كانت جوه الحوض، حتى لو هي كانت بسيطه تغسليها اول باول، تسيبي حوضك نضيف على طول. دي بقى خلاص كده هي نضيفه، يعتبر ما اتعصتش يعني. الحوض مش وحش عشان هي تلسلس او حاجه، لا نضيفه. انا فضتها وشلتها تاني مكانها، ونبتدي بقى هنا ايه، نكمل باقي نظافة البوتاجاز والحنفيات والحوض وكده. كمان حتى الصبانة اهو بخلعها واغسلها كل مرة معايا عشان ما يبقاش متعلقة شكلها ايه مش نضيف او عليها اي رواسي، يبقى شكل المطبخ مش حاجة نضيفة كده يعني. كمان حرف الورق كده اللي احنا بنبقى لازقينه فوق الحوض
بيركن تحتيه كده بوساخة، فانت ترفعي حرفه وتغسلي الشفة تحت الرخامة كده زي ما انت شايفة، بتبقى زي الفل. دي التكات اللي بتبين الست ان كانت نظيفة او مش نظيفة، من تكات بسيطة كده. انا عن نفسي افهمها من التكات البسيطة دي اللي انا شرحتها لكم. كمان اخدت الورق اللي هو بلزقاه من حوالين الحنفية، مكان ما بتفتحي الحنفية وبتقفلي بيلطش شوية، فانتي بتاخديه معاكي بالليفة وبتاخدي الحوض بقى تخليه برضو زي الفل. مادام دعكتيه خلاص تاخديه تدعكيه كويس برضو، دوسي عليه ودعكيه كويس بالسلكة وخليه زي الفضة ده، بيبقى زي الفضة الاستانلس ده. كمان بتغسلي لحد الحتة اللي هي بيصرف منها المية الحوض، ادعكيها كويس مش تسيبي دي. بواقي شعر طلعت من ازاي ما تعرفيش شعر جه في حوض المطبخ منين، ما تعرفيش، مكان ما ضربته بالترومبه وشلتها في الباسكت. ما تسيبيش اي بواقي في الحوض، دي ست نظيفه، ودي التكات اللي انت هتساعدك ان يكون مطبخك طول الوقت نظيف. كل اللي يخش عندك يشكر فيكي وفي نظافتك، حتى انت نفسك تبقي مبسوطه وانت واقفه في المطبخ، ما تبقيش زهقانه ولا قرفانه من وقفه المطبخ. كل دي حاجات بتساعدك على الروح المعنوية ترتفع بالطريقة المنمقة دي. كمان عايزة اقولك انت لو عملتي كده اول باول عمرك ما المطبخ بتاعك ما هيبقى يعني تحسي ان خلاص ما ينفعش حد يخشه، لا عمرك ما هتحسي الاحساس ده. ليه؟ لانك كل ما تعدي عليه بتروحي في صحنين في كوبايتين في الحوض بتغسليهم اول باول، يبقى الدنيا نظيفه. تعملي كوبايه شاي تغسلي الصحنين اللي على الحوض وانت واقفه تعملي كوبايه الشاي دي. ازازه ميه انا بملاها عشان الميه لو قطعت بقضي بيها. بملي كام ازازه كده بركنهم في المطبخ على جنب. من ضروري الميه لما تقطع الايام دي والنور بيتقطع كتير، فساعات بنبقى محتاجة مية اغسل ايدي حاجة باخدها اقضي بيها غسيل ايدي. هنا كمان الفوط انتي حاولي بقى ان انتي تغسليهم وتنضفيهم كويس. كل ما كل يوم الفوط دي بتتغسل معاكي، ما تركنيش وتعملي كذا حتة قماشة للرخام، هم حتتين فوط حلوين وانت بتغسليهم كل يوم ما بيبقوش مزبلقين معاكي ولا اي حاجة. ليه؟ ايدك فيهم وكمان بتنشريهم، ما بتسيبوهمش من غير ما يتنشروا، لان انت لو كلكعتيها وركنتيها هتزبلق وتبقى ريحتها وحشة. زي ما انت شايفه بصي حبه فري مواعين وانت واقفه بتبقى فله. وبعدين بمسح بيهم ترابيزين البلكونه، بمسح بيهم حروف الشباك، مكان ما التراب بيركن على الحرف، المكان ما بتحطي ايدك وتبصي يبقى فيه تراب، بمسح على طول اول باول الحتت دي. مع حلق البلكونه، حرف البلكونه مكان ما بتحطي ايدك وتبصي برضو، فبيبقى على طول دول نضاف معاكي. لو عجبك الفيديو ما تنسينيش في تشجيعك للقناة باللايك والكومنت، ولو حبيتي ان انت تشتركي مش هتندمي ان شاء الله، هتبقي تنوريني وتشرفيني وتبقي تزودي عائلتي. واهلا وسهلا بيكي مقدما وباشتراكك. كمان البوتاجاز كده برضو بناخدوه اول باول، برضو بعد الغدا لازم تمسحيه كده. انا بصراحة لو عايزني امسحه مرتين في اليوم 3 بمسحه. ليه؟ لاني مسحة بسيطة وسهلة زي دي ليفة مترغية واروح دعكاها كده، ولما بحتة قماشة الفوطة المطبخ بيبقى زي الفل. طب واحنا على ايه اسيبه وساخة على وساخة ويبقى منظر البوتاجاز عايز يتحك بالسكينة كده اول باول وبنظافة وتكون ست منمقة ونجيفة. انتي الست النجيفة بقى بيبقى نجيفة في نفسها وفي كل حاجة. الست اللي مش نجيفة في بيتها بينقال عليها مش نجيفة في كل حاجة. خلوا بالكم يا جماعة، وانا متابعين نجوى لازم يبقوا حاجة الناس كلها تشكر فيها.
زي الفل ازاي. وبكده اقول لكم اترككم في حفظ الله ورعايته، واقول لكم باي باي. ما تنسوش تشجيعكم للقناه حبايبي باللايك، ارفعوا القناه باللايك. بحبكم في الله، وادي الحوض فل اهو. ويلا باي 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 يا حبايب قلبي، مع السلامه.